سابقا فحنا les Algériens فروسي لاسي نسى خدمته وحلات مع سمير طيب بقاو يكونيكتي ويشوفوا في البلاد الكبيرة كاع في l'Afrique. ايارول. Algérien لازم تركب مع taxieur، عندك ما تشوف شكون حنا. طاكسي ما كان، شوف هذا هذا collectif ما يديكش هذا. وصعيب كي تطلع مع clandestin طوموبيل مقرقشه كاع. وساعة شيطان سخانه يا خو، كاش براد يا خويا كاين طاقة. ها حبطها بلا عقل برك، يمكن تحبطها فوق طيح. يا جان روحوا. كاش بزاف سمير. هاني شاد روحي انا واقف. ها ويعجبك clandestin normal وتشو مطلص ما يحشمش بها. هاي نطبع، هاي سامي هذاك هو من الصباح حنا قاعدين نستناو. طبع طبع. سليمان استنى شد ال son يو. موتور خويا moteur sport هادي خو. قلت لك ماشي affaire ملي طلعوا هما coup de main coup de main او هذيك هي الهربة تسلك. على قريب نلحق خويا خوتي على. اطلع خويا اطلع. اكسير هادي نخليها لكم surprise. سوق راس خويا اطلع برك خويا. السلام عليكم. ها ما شاء الله منور والله يبارك. راني منور، راني مصفر من نور يا اخو. واش النوار لو فيا سبحان الله. شوف circulation هذه بلاد هذه المشاكل، هذه بلاد هذه انا كرهت. انا taxieur ونص خوف، ما عجبكش لا احبط. حنا لو كان ما نتلقاوناش والله ما تركبوا. هم داروا لكم مترو، روح مترو اخو جيت معايا انا. انا يدعي 6 تاع الصباح نهار complet انا نجبد غير مشاكل. شوف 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 شي يسوقوا، شوف شوف شي يسوقوا، شوف شي normal. على جال كلمة normal هذه اللي تهلكنا بالك. انا نحب نعيش معاكم كيف راكم تشوفوا هاد l'Algérie هذه انا كرهت انا يا سبحان الله. يا لطيف. ترى ريح في الدار اش تخدم ماله؟ وين نريح في الدار يا خو؟ ما نريحش في الدار حبيتني مرض غير كيما كنت نجري بتريكو تفوع بالك خارج هكذايا. حبت تخرجني من رحمه ربي بالك تتزوج ذهب لك المراة. دراري يعيطوا ما يحبوش هذوك دراري تاع l'Europe ساكتين يبكوش هادو يبكو. L'amortisseur 900,000 خو، l'essence او يتمص l'essence خويا. شحال جا 27,000. 27,000 سرقوا. شوف يا سراق انا. كيفاش دوكا راك مع الريجيم راك دير شوية. واش من ريجيم؟ البارح العجوز ضربتنا بواحد الشخشوخه يا حنا les Algériens عندنا des taxieurs toutes options، واش تهضر له يركب معاك دين ماكله sport واش حبيت يزيد يكونسييك. حيت انا sport. حنا les taxieurs نعرفوا نديرو كلش. تحب دوكا نعطيك ال numéro ديالي نديرو équipe نوري لك واش نقدر ندير. منينك نتايا؟ حنا من الشرق يا كيف من الشرق ما تعرفوش ديروا شخشوخه؟ اسمح لي صحاب الشرق فنانين في الشخشوخه اخو. انا نعرف، انا اللي نقول لك انا taxieur. حبست رفدتك. زاد شي كان يمشي حبس رفد حداد. هاي فيها انت فيها تاكتيك نتاع بالك روحوا l'équipe nationale شو يقدروا يتكاليفيو في حاله واحدة اذا عيطوا لي نفس تاكتيكني. صافي انت تير دير كلشي. نعيط لك انت تقدر دير entraîneur تاع les gardiens. خاطيني. بنت لي gardien. يا خو على حمراء على بالك رايح بالعارض عمرك دوك ينوض لك الحب خو ماشي مليحة حمراء ديروها بيضة. اخو السلام عليكم. بالعكس من داك تكون مزروب وتطيح مع des taxieurs يمرضك باش يلحقك. مقلق يا خو ارجع بالعكس. شوف ما تقلقش دوك نجي. اشرق يا عم اشرق. لازم تنحي stress هذايا، الدنيا هذه اخرتها موت. روحوا بالعقل respirer ها تنفس. يا خو حبابك دينا. سكت rétroviseur بسم الله وتوكل عليك يا الله. دقيقة شوف la malle نسيت واحد العفسة. يا شوف نروح تمتم انا ما تكسرش راسك. سمعت راك تسمع انت اسكت قصناه. صعيبة كي يكون عندك rendez-vous important. حبي انا ديري كيس ناخذ نكسر dossier دوش تاع dossier يا خو هادي الهضرة. اشرب بالماء اللي جبته لك عباك هذيك الماء مرقي. شوف الماء تاع ما تهبلنيش يا خو. ارسيلي. لازم يدك 10 و10 وتمشي. والله غير ثقيل تقول هو يدير في سكار. يدير فيا. لا هذه نقاري. اقسم بالله طلعت معاه وندمت. جاي يطلع معاه. نسيت واسمو butane gaz كانت في la malle كانت دير لي في التقربع. دقيقة باك نروحوا ال pompe à essence. اصبر نفهمك. نروحوا pompe à essence نعمروا l'essence ان شاء الله ونديروا اسمها القرعة تاع الغاز طلعت للدار ونضربوا فيها كسره تاع المراة. ندوقك الملح. كاينين des taxieurs زهوانيين انت وتحير يتسرق كاع les clients يطلعوا معاه. شريكي تعرفوا هذا وشنو؟ والله وكلا تاع قسنطينه هذا. ماشي تاع قسنطينه، هذا تاع تلمسان. دوك يشرب لك كاع لاتاي شريكي. يا خو والله. ويدير واحد العفايس uniquement. يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا الله. شريكي ليك اقسم بالله هذه تشوفها غير في الليل. شوف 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 شوف. الله ما نشوف هذه غير في les films. عندك permis باغي تسوق ولا لا؟ لا والله غير تسوق هنا في نص الطريق نحبس لك هنا. والله غير تسوق. تلقيت حبيت نقصر معاكم يا اخو. اهبط اهبط الطوموبيل تاعي يا اخو. يا تمشي وحدها يا اخو. لا فرامه يا روح اسكت. في première هاي لي تسوق شبيك انت يا. هاي صح نعطيك الخرانيه كاع. هذا العاب اكو فينا شوف الحوت الله يبارك. وشنو باباك؟ مليح؟ بابا. شكون باباك؟ بابا. وشنو؟ باباك تيتشينو. تيتشينو. قولوا بابا من بعد راح مع الطاكسي يعاود يولي. Pas de chance اليوم نهار الاولاني تاع الخدمة ديالو taxieur، بصح مسكين مع دخلت كروفات له الروضة. الصباح يا رزاق طوبي جديدة. Et comme d'habitude tellement عنده الزهر حكموا البوليسي ودار له procès. السلام عليكم. وعليكم السلام. عباك وين راك ولا ما بالك؟ garé normal. ممنوع الوقوف والتوقف هنايا. حضر واش درت انا حضر؟ ثاني وثائق سيارة. تفضل. يا حضر ما تتوالي نقعد normal روضة مفشوشه en panne لا غالب واش دار؟ هذه ماشي سير غاز هذه. لا لا normal. Normal. Essence. Essence. و la vignette ماشي معلقها. باليش انا يا طوبي جديدة. عندك مخالفة يا تخلصها يا ما مدلكش permis. بدا صباح ربي جبد عليا 200,000. اصبر هنايا. Client الاولاني يطلع له مدلو 100,000 مدرحه. Gardez la monnaie يا اخي طماع. جبتها مليون اليوم. بدات تحلى على بالك. شحال جات خوك؟ 50. تفضل. راح يشري بها ومرقولو. اخي شوف يا ماما ماشي مدرحه يا اخو. مدرحه. السلام عليكم. عليكم السلام. خوتي طاكسي هذيك ما بالكمش تعمل. انا هو مولاي اخي العزيز. انت taxieur يا خويا. لا بابك عباك رانا طايحين en panne ما لقيناش كاع شنو نروحو. ديتهم خو وين تروح خو؟ يا خويا دينا خروبه داما. يا خو كورسه. كورسه. كورسه داما. خلاص فيها 200,000. علاش؟ فيها 200,000. يا خو راني جاي. بيخلف الطار باش يرومبورسي الجورنيه. ها ربي رزقني يا خو. كورسه بدا نخلصك معليش. 200,000 يا تاع الصباح بنيده. الفايدة كاينه. واللي يطمع بزاف خلص عليه مال. على الدارين على تحدوا على ندير حلو الدوام. يا اخو انا غادي والو يا اخو. يا تاخذ هادي يا اخو درحه. كاين les taxieurs ربي يهديهم ما يحترمش même pas les clients ديالو، يضرب مع روحو ويزيد مع الناس. حط معايا واسمع حمار طلقني. شوف اقسم بالله غير نطلقني. حط معايا. راني شفيت عليكم نعاود نولي. عطاك هاد الحومه موسوسين وانا موسوس يقرعجو شو داروا لي؟ حقروني زعما. Malgré tout vive les taxieurs ديالنا و vive حنا les Algériens. J'espère que مليح parce que تكسرت الساعة. مليحة مليحة. طرطقت له غلطه ولا شي. علاش جبت هذاك؟ ياي normal يا ونالبوها سيد نحالو هذيك العفسة ديالو. كسرت له العفسة. شحال يضربك صح جاي يجري. ها كرتونة. كيفاش غير ما حبيت راح يخطبي لي عروسه في كاش مدرسه نشتري بلاد عجبوني ولا كروشاي تصوني هم خارجين على الخمسة هم خارجين من lycée في الجيب lycée في حدا مرتهم قلبي راهم في lycée راح يجيب لي وحده. ليش راسه بالدراع؟ قادر عندي هني روحك يا ولد الناس خاوتي عليا حراس نخاف عليك تطيع الراس. لا ولي خو سمير هدايا. هاي بان تمن بان دوكا. دبنت هاي خلاص. استنى واحد ديمار يجري. روح ليها الكاميرا عندها. عندها يمكن. روح ليها. Encore. جابوا لي cadeau سيدا. Oui. قالوا لي تشبع الدرياسه، معليش عندك شوية صح. عندك الحطه ديالو. لا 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 لا، عبدو يغني وبابا يصفق، merci papa، que Dieu te bénisse. لا لا ميبون. واحد، زوج، ثلاثة. يا شاكر قسمتها يا شاكر. لا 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 لا. شكون حنا؟ شكون حنا؟ ديكتاتورية، ديكتاتورية، ديكتاتورية. السلام عليكم، j'espère que عجبتكم vidéo. Merci beaucoup. ماذا بيكم تابوني وتعاونونا parce que حنا نبداو à zéro. زنقه كريزي officiel هذه هي، كاين فيها غير مزي وسمير دور ربي ان شاء الله.